كنت اكبر شركة في المغرب، عندي 12 ميات خدام. ال registre de commerce ديالي فيه 31 21، اقدم registre de commerce دابا حاليا في الشركات ديال المغرب، قانونيين 100% من 1995 وانا عندي شركه. وداديه عرفت الخير ترجعوا لي اكفي الشركة في المغرب، ما خلاوني صباط ما عنديش، بعت ديوري باش خلص الكريديات لعباد الله. الرئيس استاذ، امين المال استاذ، الكاتب استاذ، مستشار استاذ، اللي كيمشي الخدمة استاذ، كل شيء استاذ. معهم اش داه من البني ومشاو كيخدموا. قال لك ال projet ديال 34 مليار، وانا اللي كنسال غير مليار و300. علاوني كل شهر كيبدلوا الكاتكاطات ديال 70 مليون و80 مليون، وانا كانت عندي الطوموبيل ب 70 مليون، ما بقى عندي حتى حمار حشك، ما عندي طافيك، ما بقاش عندي. و12 عام وانا في فرنسا، وجبت الفلوس من فرنسا وجيت نستثمر في المغرب ديالنا، ودخلت في 93 و95، 95 فتحت شركه. 12 عام ولا كنضرب البلا والفاس في فرنسا. الله غالب. دابا تنطلب سيدنا الله ينصرو، وكنطلب القضاة ديال الله يرحم ليه الوالدين ياخذوا لي حقي من هاد الناس، يعطيوني رزقي. راه عندهم 300 appartements في دار بوعزه، عندهم 60 appartements في الرحمه، وانا ما عندي حتى فين نسكن. دابا داو لي كلشي وخلاو لي الله كريم. دابا ها الخدامي ديالي، ها الخدمة ديالي ما عندي باش نخدمها، ها التراكس عندي واقفه، ها الوردي واقف، حتى حاجة ما عندي والو. حتى اللي بغى يعطيني الخدمه، ها الخدامي ديالي، ها هم، ما عندي باش نخدم حتى حاجة والو. اللي غيعطيني الخدمة كيشوفني ما عندي حتى ريال كيخليني. الله كريم، الله كريم. انا ها الخدمة ولكن ما عندي باش نخدم. دوك الناس طردوني، ما خلاو فيا حتى شي حاجه. دابا الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، بغيت ياخذ لي حقي من هاد الناس نتخلص. اساتذة راه طردوني ديال جهة الدار البيضاء الكبرى، وداديات عرفت الخير، شردوني شردوني وشردوا ولادي وخلاوني الله كريم. السلام عليكم، شكرا. جريدة المساء، الحاج عبد السلام مدير شركة وحو عبد السلام للبناء والاشغال المختلفة داخل المغرب وخارج المغرب العالم. انا سيدي واحد الوداديه، وداديه عرفت الخير، جات لعندي حتى الرباط. كان واحد ال chantier بدا لي يمشي واحد وما ما خلصوش وحبس ليهم. انا ما فراسيش، جاو لعندي حتى للدار البيضاء، جاو لعندي من الدار البيضاء حتى للرباط، جاو عندي البيرو ديالي، جلسوا عندي في البيرو. قال لك الله يخليك ها CPS، الله يخليك بغيناك تكمل لينا واحد ال chantier، راه قالوا لي الناس الله يجازيك على خير كتخدم مزيان وراجل معقول، بغيناك تكمل لينا هذا ال chantier هذا. قلت لهم مرحبا، عمرت لهم CPS، اتفقنا، درنا ال contrat. قالوا لك الله يرحم والدين، حنا راه ما غنعطيوك والو دابا حتى تبدا الخدمه، عاد غيجيو الناس يبقى يعطيونا الفلوس. قلت لهم مرحبا. جيت انا جبت الشركات، l'aluminium، طنجار، plombier، تريسيانات، البنايه، جمعت كل شيء في ذاك ال projet. بديت خدام، خدمت 3 شهور. الناس كل سيمانه كيجمعوا فيها 100 مليون في السيمانه، 100 مليون، 150 مليون، كل جمعه كيجمعوا الفلوس. انا ما في راسي ما نعاود. ضربت 3 شهور، قلت لهم الله يخليكم، دابا راه 3 شهور هذه الخدمة راه باينه، الناس راه كتجي لعندكم، عطيونا شوية د الفلوس. قال لك اودي غير خدم، الله يجازيك على خير، ما تحبش ال chantier، راه يلاه داك الشيء اللي كنجمعوا باقي ما جمعناش شي حاجة كثيرة اللي نعطيوك انت. قلت لهم واخا. بديت خدام، بديت انا خدام. راه ليك هما مول ال projet، السيد الاول اللي كان حبس لهم ال chantier كان تيسالهم 800 مليون. داك الشيء اللي كنخدم انا كيشدوه وكيعطيوه لذاك السيد. داك السيد دار لهم الحجز على العقار، وكنخدم انا وكنخلص انا دوك الناس اللي خدامين معايا، ال plombier والتريسيانات والنجاره وكل شيء، الناس اللي خدامين عندي في ال chantier، حيت انا واخد عندهم la finition والكماله ديال ال gros œuvre، حيت هذاك السيد سمح لهم في ال gros œuvre وانا شديت la finition، وليت كملت انا ال gros œuvre وخديت la finition وخديت les voiries و l'assainissement حتى هي. علاش اتفقوا معك؟ اتفقوا معايا على ال gros œuvre، يكمل ال gros œuvre و la finition والحرام ديال les voiries و l'assainissement. بديت انا خدام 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 خدام، ما كاين والو. الشهر الثالث، الرابع، الخامس، والو، حتى كملت الخدمه. ملي كملت الخدمة قلت لي ما ودي دابا انا راني كملت الخدمه، راه عندي 80% في الخدمة ولا 90%. جاو لعندي قال لك سي وحو الله يكثر خيرك خدمتي معنا، دابا غنديروا معاك واحد القانون. اما هو قال لك اودي غنكتبوا لك واحد خمسة د البارتمات ونكتبوا لك واحد خمسة د الماكس، واللي بقى غنعطيوه لك فلوس. اتفقت معاهم 600 مليون بارتمات. و700 appartement ولا ما 600 مليون، اتفقت انا وياهم الثمن باش كيتباعوا البارتمات، 600 مليون بارتمات، بقات 700 مليون. قالوا لي كل شهر 40 مليون، 50 مليون غنعطوها لك. اتفقنا بداك الشيء. ما بيا انا ضربت معاهم شهرين ولا 3 شهور كنتسنى، ما كاين لا 40 مليون لا 50 مليون. مشينا عند ال notaire، كتبنا المواكز، كتبنا البارتمات. اش داروا هاد الناس؟ هاد الاساتذة ديال جهات الدار البيضاء الكبرى، جمعيات الاساتذة ديال اللي غيقريو ولاد المستقبل، مشاو سيدي عند ال notaire اخر، باعوا مواكز ديالي انا، جوج مواكز ولا ثلاثة ديالي انا اللي كانوا كتبوا لي عند ال notaire. نصبوا عليا، نصبوا الاحتيال. هذوك المواكز اللي كتبوا لي انا مشاو عند ال notaire اخر، ما مشاوش عند ذاك ال notaire اللي عاودوا باعوهم مرة. عاودوا باعوهم من واحد اخر، عند ال notaire اخر، لان ما يمشيوش عند ذاك ال notaire اللي كتبت عنده انا وياهم، لان الا مشاو غير ال notaire اخر مكتوبين عنده ديال من دوك المواكز، لا مواكز لا البارتمات. باعوا ثلاثة د البارتمات وباعوا ثلاثة ديال المواكز ديالي انا. مشيت لعندهم، دابا شنو هذا الشيء درتو؟ قال لك لا، عندنا الشيكات، دابا احنا غنشوفوا اش غنديروا انا وياكم هكا. قلت لهم اش غديروا؟ ما عندكم ما ديروا. انا ودي غادي يمشي القانون، هذا الشيء راه ماشي قانون، هذا الشيء هذا راه ماشي قانون، هذا الشيء اللي كديروا. اش بيك ولا واش ولاو قالوا العساسه ديال sécurité، ولاو قالوا ليه الا باقي وحو جا لهذا ال chantier هذا حبسوه من الباب. انا مول ال chantier، وهما قالوا للعساسه ما يبقاش واحد يدخل لل chantier، وانا اذا منعوك. منعوني منعا كليا باش ما ندخل لل chantier. ما بيا انا عاوتاني حتى الناس لقيت الديور ديالي راه سكنوا فيهم الناس اللي ديالي انا، وما عنديش الحق انا نهضر. اش داروا الناس؟ وسكنوا الناس بلا وثائق، بلا حتى شي حاجه، لا طرق، لا ما لا ضوء، لا حتى شي حاجة ما كاينه. سكنوا الناس باش انا ما نمشيش ندير لهم انا شي حاجة ماشي هي هذيك. وداخل الماء؟ لا، ما كاين لا ما لا ضوء. واش كيشربوا؟ كيشربوا الماء من البير اللي حفرت انا ومن الضوء اللي دخلت انا. انا دخلت المكانة provisoire ب2,040,000 وحفرت البير ودرت فيه البومبا، هي باش كي مبراشين كلشي من البير، ما كاين لا réception لا تسليم السكنة لا حتى شي حاجه. عباد الله كيشربوا غير من البير. اذا هذا عداد مؤقت ديال عداد مؤقت، هما باش مسكنين دابا عباد الله. ترخيص لا. بلا ترخيص بلا والو. وحتى واحد ما تدخل. والو ما كاينش. اش درت انا؟ ملي عييت مشيت اسيدي قدمت الشكاية ديالي لوكيل جلاله الملك. وكيل جلاله الملك صيفط الشكاية للجدرميه، تصنتوا لي الجدرميه، الجدرميه صيفطوها عاوتاني للمحكمه، من المحكمة حطيت عاوتاني الشكاية اخرى عند l'APJ، من l'APJ غوتوا لي l'APJ، تصنتوا لي، دفعوا السيد الوكيل، غوت لنا سيد الوكيل. الجلسة الاستنطاق الاول راه درناه، الاستنطاق الثالث درناه، الاستماع الرابع راه درناه. دابا راه حنا كنتسناو، راه حنا في القانون، وهاد الناس كلاوني. كتقدموا. اربعة المرات كنتقدموا، باقي ما كاين حتى شي حاجة هاد الساعه. ودابا راه منعوني وداو لي رزقي وشردوني. كنت اكبر شركة في المغرب، عندي 12 ميات خدام من 2000، من 1995 وانا فاتح الشركه. ال registre de commerce ديالي فيه 31 21، اقدم registre de commerce دابا حاليا في الشركات ديال المغرب، وكانت عندي رسمية 12 واحد، 12 ميات خدام، وكنخلص الضرائب ديالي، كنخلص la CNSS ديالي. يعني قانوني 100%. قانونيين 100%، من 1995 وانا عندي شركة وخدامين عندي عباد الله كلهم، او شركة وحده في المغرب اللي كتخلص السبت للسبت هي انا. ترجعوا لي دوك الناس، ودادية عرفات الخير، ترجعوا لي اكفس الشركة في المغرب هو انا. طيحوني، ما خلاوني صباط ما عنديش، بعت ديوري باش نخلص الكريديات لعباد الله، لان مولا les menuisiers كيسال الفلوس، النجار كيسال الفلوس، ال plombier كيسال الفلوس، ال électricien كيسال الفلوس، كل شيء كيسال الفلوس. وانا مشيت كنبيع داك الشيء، حتى داري فين ساكن بعتها من 2014، وانا ويا وهما خلوني هكا من 2014 لحد الان، شردوني، شردوا ولادي، شردوا عائلة ديالي، شردوا حتى الناس اللي خدامين معايا، électricien، ال plombier، ولا les menuisiers، النجار، الصباغ، الجليجي، كل شيء تشرد من طريقي انا. شنو طرا لدوك الشقق قلتي لينا اللي اتفقوا معاك عند الموثق وفوتوهم ليك؟ مشاو باعوهم من عند الناس اخرين. عاودوا باعوهم؟ باعوهم من الناس اخرين عند موثق اخر، ماشي ذاك الموثق الاول، لا، عند الموثق اخر. فين باعوهم هاد الناس هادو؟ وفي الاخر كيقولوا للعساسه وكل شيء، حومه الرحمة كلها عارفاني بان شركة وحو هي اللي طلعت هذا ال projet هذا. وعندي ما يفيد دوك الناس اللي سكنوا دابا. مشيت لعندهم قلت لهم الله يخليكم، دابا دخلتوا للدار، دخلتكم الويده ديال الدار. قال لك ايه. قلت لهم الله يخليك اعطوني انا شي réception بين داك الشيء اللي دارت معايا الوداديه لقيته في ديركم. عطاو لي الناس وثائق رسمية légalisées بان شركة وحو عبد السلام داك الشيء اللي دارت مع وداديه عرفات الخير راه لقيناه في ديورنا. عطاوني وثائق la réception ديال ال appartement ديالهم بان داك الشيء اللي دارت وداديه عرفات الخير مع شركة وحي عبد السلام في CPS بان راه وحي عبد السلام قام به. وهاد الناس خلوني بلا ريال بلا جوج من 2014، هذا خرجوا عليا وخرجوا لي على المستقبل ديالي. نعم. شنو المشكل في هاد الشقق اللي مازال ما تسلموا شيء؟ ما تسلموا حيت قالوا لك ديك العمارة دخلوا ب2 متر ولا 3 متر على الطريق، بغاو يريبوها. هادشي اللي قالوا لي اللي جا المهندسين دابا ديال البلدية ما بغاش يعطيهم تسليم السكنه، بلاوها دخلوا ب2 متر ولا 3 متر، والله اعلم شحال باش داخلين، لان انا جيت لقيتهم داروا الضلات لقيت مراقبه. ما كاين لا مراقبة لا والو. هما راه غير اساتذة اش داهم البني ومشاو كيخدموا. قال لك ال projet ديال 34 مليار. مشروع اخر. مشروع اخر في دار بوعزه ب 34 مليار، وانا اللي كنسال غير مليار و300. علاوني ومشاو خلاو كيبنيو في ال projet د 34 مليار وخلاوني انا الله كريم. وشنو ذنب دوك المنخرطين المساكن؟ لا كلاوهم نصبوا عليهم، نصبوا الاحتيال والتزوير. هاد الناس كيزوروا نيشان والنصب والاحتيال. والناس ساكنين في هاد ساكنين الناس في ديك الحالة مساكن، لان واحد كريم مسكين ودافع فلوسه، كي غيدير مسكين هاد السيد هذا الا ما مشاش يسكن؟ مسكين كي غيدير؟ اش من ذنب عنده؟ وهادو كلهم، واش هادي الناس كلهم، رئيس استاذ، امين المال استاذ، الكاتب استاذ، الاخر استاذ، المستشار استاذ، المراقب استاذ، اللي كيمشي الخدمة استاذ، كل شيء استاذ. ما كانوش كنت كندفع بهم الطوموبيل، كانت عندهم واحد الطوموبيل صغيرة كندفع. دابا ولاو بالكات كاتات، كل شهر كيبدلوا الكات كاتات ديال 70 مليون و80 مليون. منين جاهم هذا الشيء هذا؟ جا من ديك الخدمة اللي خدمت انا وشردوني وخلاوني انا الله كريم، ومشاو كيديروا داك الشيء اللي عجبهم. شراو appartement، هما شراو فيلات، بناو فيلات، مشاو شرا حتى من بن قرير الرئيس بنا فيه la piscine والفيلا. حتى من بن قرير بلا فيه الرئيس la piscine والفيلا. شراو في طنجه ديور، الكات كاتات جوج ولا ثلاثه، كيبدلوا في الكات كاتات ديال 60 و70 مليون. وانا كانت عندي الطوموبيل ب 70 مليون، ما بقى عندي حتى حمار حشك. ما عنديش، ما عندي طفي كلا ما بقاش عندي. الرسالة الاخيره، كنطلب القضاة ديالنا وسيدنا الله ينصرو، الا بغيتي يوقفوا معايا في هذا الشيء هذا، الله ينصرو، الله يشافيه، الله يشافيه. انا مزوق فيه يشوف لي هاد القضية ديالي. راه هاد الناس شردوني و12 عام وانا في فرنسا، وجبت الفلوس من فرنسا وجيت نستثمر في المغرب ديالنا، ودخلت في 93 و95، 95 فتحت الشركه. 12 عام وانا كنضرب البالا والفاس في فرنسا مع موغا تحت الغار، وجمعت الفلوس وجيت ودرت شركه، بنيت الجوامع، بنيت المدارس، بنيت لوطيلات، بنيت العمارات. ما خليت الوزارة اللي ما خدمت. خدمت في اتصالات المغرب، عندي la grille ديال اتصالات المغرب، la grille ديال رضال، كاع الجميع la grille ديال الادارات ديال المغرب خدمت فيهم. وبها راسي عريان الا كاين شي ادارة اللي خدمت معاها وقالت لي راه ما خدمتيش مزيان. اي ادارة خدمت معاها الله يجازيها على الله خير، كنكمل هذا ال marché كيغوتوا لي ال marché اخر. دابا هاد الناس راه شردوني. بغيت سيدنا الله ينصرو، وبغيت القضاة ديالنا الله يجازيهم على الله خير، ياخذوني حقي من هاد الناس. راه شردوني، راه 12 عام ديال الغربه، دابا راه وليت zéro درهم و70 سنة في عمري، 70 عام. واش دابا من 70 عام وياكلوه الناس؟ وبغيت انا نزيد نخدم في المغرب. جيت انا بغيت نستثمر، جبت الفلوس صحاح من فرنسا نستثمر في المغرب، وهاد الناس شردوني، ما خلاو لي حتى سكنه فين نسكن. حتى داري بعتها على ود الشيكات، تبعت في المحكمة داري. سمعنا دوزت شي حاجه. اه، دوزت الحبس على ود ديك الوداديه، دوزت الحبس على ود الوداديه، وداري بعتها باش خلصت من الحبس. تبعت بالعالم مازاد في المحكمة داري تبعت بالعالم مازاد، وهاد الناس كناو لي الله غالب. دابا تنطلب سيدنا الله ينصرو، وكنطلب القضاة ديال الله يرحم ليهم الوالدين، ياخذوا لي حقي من هاد الناس، يعطوني رزقي. راه عندهم 300 appartement في دار بوعزه، عندهم 60 appartement لما في الرحمه، وانا ما عندي حتى فين نسكن. دابا داو لي كلشي وخلاو لي الله كريم. جزاكم الله على الله خير. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا.